بكم لي ارفيا. اليوم باش نحكيو على لي ماسكارا نتاعنا ارفيا وباش نركزوا سورتو على كيفيه الاستعمال نتاعهم وشنو هما لي زيفي اللي نتحصلوا عليهم. قبل كل شيء لي ماسكارا برشا انواع واللي في نتاعو فوليوم ولا لونغور مربوط بنوعيه البروس. في ارفيا عندنا دو ماسكارا، الماسكارا سنسيتيف والماسكارا لونغلاش. الماسكارا لونغلاش يعطينا افي فوليوم ولونغور وهذا هو المطلوب، اما كيفيه الاستعمال نتاعو هي اللي باش تعطينا لافي اللي حاجتنا بيه. الوغ اول حاجه كي نحلوا الماسكارا نتاعنا باش نلاحظوا اللي البروس شيحه شويه وماهيش معبيه. اور الكونسنتراسيون كيما تلاحظوا دو برودوي موجوده سورتو في البوينت نتاع البروس نتاعنا. هذايا افونتاج لينا نحنا سورتو اللي باش يعاوننا في الابليكاسيون نتاع الماسكارا نتاعنا سورتو باش ما يغدرش العين، والبرودوي إلي تيلمون كونسونطري اي اونكتيو باش نلقاوه كما قلت موجود ياسر على البوينت دو لا بروس ماهوش شارجي في البروس كامله، وهذا باش يعاون سورتو في الابليكاسيون نتاع الماسكارا بور اوبتونير اللي حاجتنا بيه اللي هو افي فوليوم ولونغور او ميم طون. ابار ليفي نتاعو استيتيك اللي باش يعطينا effet volume ou longueur, le mascara Longlash est un mascara végétalien, donc sans silicone, sans parabènes, sans parfum, sans alcool, باش يعبي surtout ويحافظ على نوعية الشفرة نتاعنا. donc هو صغير سي فري كيما تشوفوه اما il est très efficace. الماسكارا سنسيتيف نتاعنا لشكون مجعول ومنصوح سورتو لي زو سنسيبل، الناس اللي ما تحملش معناتها لي برودوي سيغتان برودوي، الناس اللي عندهم دي رياكسيون الرجيك، الناس اللي كي بورت دي لونتي دو كونتاكت ولا عندهم اون سنسيبيليتي او نيفو دي زو ننصحوهم بالماسكارا سنسيتيف نتاعنا. الفورمول نتاعو الي تري ريش ان ويل دارغون برو فيتامين بي 5 باش يعطي اون تكستور تري زونكتيوز كي ايبوس بارفيتمون لي سيل نتاعنا ويسهل طريقه الاستعمال. البروس نتاع الماسكارا سنسيتيف نتاعنا الي ديفيرونت من البروس فيغان. باهي كيما تلاحظوا البروس الي اون سيليكون بيني، تخلي لابليكاسيون سهله اول حاجه، تخلي ان افي الونجون خاطر ليفي نتاعو الي تري الونجون كيما باش نشوفوهم بعديكا، وتخلي زاده كيف كيف اون فاسيليتي في السيباراسيون تاع لي سيل نتاعنا. دونك ليفي الي تري ناتوريل والريغار باش يكون تري سوبليماتور بالماسكارا سنسيتيف. الفورمول نتاع الماسكارا نتاعنا سنسيتيف دونك سي اون فورمول او توليرانس، donc sans parabènes, sans huile de paraffine, sans alcool et sans parfum. Donc هذه الحاجة اللي تساعد surtout les yeux très sensibles. Donc الفورمول هذه زاده كيف كي نعملوا الماسكارا même si on a des yeux sensibles حتى فما عينيك تبدا ياسر حساسه دوما تحط اي برودوي تبدا عندها دموع تبدا هابطه. دونك احنا الفورمول هذه تساعد même les yeux hyper sensibles اللي في ساعه يدمعوا دوما يحطوا ان برودوي كوزميتيك au niveau des yeux. دونك نحطوا البروس au milieu de l'œil ras de cils ونطلعوا en mouvement de zigzag pour recourber le cil. نعاودوها 3-4 مرات حتى نشوفوا الشفرة تعبيت بالكدا بالبرودوي. بعديكا نتلقنوا لو coin interne de l'œil كيف en mouvement de zigzag بشوية 3 à 4 fois حتى لين الشفرة تتعبى بالبرودوي ونشوفوها زاده كيف عملت ان افي فوليوم. نعاودو نخرجوا للكوان اكسترن دو لوي بنفس الطريقه ونفس العمليه 3-4 مرات او موفمون دو زيغزاغ حتى لين الشفره تتعبى بالكدا بالبرودوي ونتحصلوا على افي فوليوم لونغور بالماسكارا نتاعنا. دونك نحلو الماسكارا نتاعنا، ناخذ البروس نقصوا شويه كونتيتي
باش ما نغدروش العين كي نعملوا لابليكاسيون نتاعنا. نحطوا البروس نتاعنا او ميليو كيما مستنسين ونخدموا 3 مرات حتى 4 en mouvement de zigzag حتى لين الشفرة تتعبى بالبرودوي. بنفس الطريقة ندخلوا للكوان انترن دو لوي بالسياسة، خاطر البروس نتاعنا هوني كيما تعرفوا بروس بيني، دونك elle va séparer les cils كيف en mouvement de zigzag 3-4 مرات حتى لين on maquille les cils du coin interne de l'œil. نتعداو للبارتي البرانية دونك le coin extérieur de l'œil كيف en mouvement de zigzag 3-4 مرات حتى لين تتعبى الشفرة بالبرودوي ونتحصلوا على des cils surtout séparés et un effet allongeant.